كيف ما وعدناكم، اليوم كنستقبلوا فائزين جداد في مسابقة ماجيك السائل تصبين الماكينة العاديه. خليكم معنا باش نتعرفوا عليهم وعلى احساسهم بالفوز في المسابقه. قدموا لنا راسكم وشنو الجائزة اللي ربحتوا. انا مينا، شاركت في هذه المسابقة وربحت 10,000 درهم. معك إكرام من مدينة الدار البيضاء، ربحت 1000 درهم مع ماجيكس السائل الماكينة العادية. واش كنتو كتثيقوا المسابقات اللي كتشوفوا؟ نقول ما كاينش شي حاجة اللي حقيقيه، ولكن دابا ملي جربت لقيت داكشي حقيقي. بالنسبة للمسابقات اللي كنشوف ماشي دائما كيكونوا حقيقيين، ولكن المسابقة ديالكم حقيقيه، ربحت معكم 1000 درهم. شاركوا معنا التجربة ديال المشاركة في المسابقة من الاول حتى لهاد اللحظه. بالنسبة للتجربه ديالي في المسابقه، déjà كانت طلعت لي l'affiche، بقيت كنشارك من الاسبوع الثاني تقريبا، كل مرة كنشارك وما كنتهزش في السحب حتى هذا الاسبوع اللي تهزيت معكم فيه في السحب. شفت الاشهار في التلفازه وقلت لبنتي، قلت لها انت شاركي لي ما تركين ماجيكس، ديري المسابقة ديري 10,000 درهم، شاركي. شاركات وجاب الله التيسير. واش خديتوا الجائزة ديالكم؟ كيفاش كان احساسكم اللي توصلتوا بها؟ ما نقدرش نوصف لك الفرحة اللي انا فرحانة بها، شاداها وما نقدرش نوصف لك الفرحة اللي انا فرحانة بها، والله ما نقدر نوصفها لك. بالنسبة للجائزه كيف ما كتشوفوا معايا راهي هذه، خديتها وانا فرحانة بزاف، وشكرا على المصداقية ديالكم. وشنو ناويين ديروا بالجائزة اللي ربحتوا؟ غنعاون بنتي، واخا هي اللي هداتهم لي انايا باش ندير العملية وداك الشيء، ولكن انا بغيت نعاونها هي باش تقرا وتزيد لقدام، ما بغيتهاش توقف، بغيتها هي تكمل قرايتها. شحال من مرة شاركتوا؟ تقريبا من الاسبوع الثاني وانا كنشارك، كل مرة كنعاود نشارك حتى تزيدت في السحب ديال الاسبوع الخامس. انت شاركت بزاف المرات، ما كطلعش لا السمية ولا ديها، كنقول لها راه عكدوا بداك الشيء، بلا عشاركي عشاركي عشاركي، كتقول لي انا غادي نبقى مستمرة معاهم حتى نشدهم. الحمد لله حنا بقينا معاهم حتى ربحنا. كيف جاكم سائل ماجيكس ديال الماكينة العادية فاش جربتوه؟ بالنسبة لسائل ماجيكس ديال الماكينة العادية، صراحة فاش جربته كيخرج الحوايج نقيين والريحه ديالو زوينة وكيرغوي زوين. ماجيكس سائل كيصبن ومزيان، وكيخلي حتى الماكينة كيخليها مزيانه، كيحافظ عليها، والحوايج مزيانين كيبقاو نقيين ومزيانين وفيهم ريحه زوينة. هذه هي الميزة ديال الماجيكس السائل. وشكرا للفائزين اللي خلاو لينا des messages من بعد ما توصلوا بجوائزهم. مبروك على الفائزين الجداد، واللي مازال ما شارك الفرصة بين يديكم، المسابقة مستمرة ومازال عندكم حظوظ باش تكونوا من الفائزين. ربح حتى 10,000 درهم كل اسبوع مع ماجيك سائل تصبين للماكينه العادية. طريقه المشاركة على الفيسبوك.